Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Chers élèves, bienvenue dans votre chaîne Biyad Mustafa. Had la séance, Inch'Allah, je vous propose un exercice très très important. Il contient différentes questions. وقاعد les questions اللي كاين في هذا l'exercice تيتحطوا في les contrôles. D'accord? Donc, إذا فهمتوا معايا هاد l'exercice كله دونك راه نتوما غادي تكونوا بالنسبة للكور ديال لا droite dans le plan غادي تكونوا ضبطتوا بواحد النسبة مهمة. D'accord? لأن هما دو les questions le plus souvent posées au contrôle. Alors maintenant je vous propose un exercice اللي تيدخل في الدرس ديال la droite dans le plan. Très bien. Alors باش ما نطولش عليكم je passe directement à la solution. عندنا toujours un travail dans un repère orthonormé نسميه OIJ. ما كتبتوش انا في لي دوني جيت عطيت directement 10 points A les coordonnées ديالها شنو هما 3 2 l'abscisse 3 و l'ordonnée 2. parfois تنديرو هاد l'écriture هادي مي في الغالب شنو تندير بحال مثلا A هادوك لي coordonnées تنكتبهم في الغالب تنكتبهم كوم سا 3 2 de façon horizontale, mais parfois on peut le de façon verticale. À 3 il y a l'abscisse, 2 il y a l'ordonnée. L'abscisse, l'ordonnée, l'abscisse, l'ordonnée, etc. D'accord? Parfois on donne les coordonnées comme ça. Très bien. بالنسبة le repère OIJ ما بغيتش نكتبو هنايا دونك انا راني دابا شرت ليه oralement. فوالا غير باش من نكترش الكتبة سيتو. D'accord? بخومييغ اللي تيهموني هنايا هما لي كيسيون كيفاش غادي نتعامل مع هاد لي كيسيون كيفاش غادي نجاوب. فوالا بخومييغ كيسيون ديتيرميني ليكواسيون كارتيزيان ديال لا droite AB. دونك جو كومونس فوالا هنا ليكواسيون كارتيزيان équation cartésien de AB. D'accord? دونك ملي تنبغي نلقى ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا droite شنو تندير هنايا؟ اول حاجه كنحتاجها شنو تنحتاج ملي نبغي ليكواسيون كارتيزيان. راه كاين عندنا بزاف طرق مي تتبقى واحد الطريقه سهله كلاسيك انني تنحتاج لواحد فيكتور ديريكتور وكنحتاج واحد البوان تيدوز من هذاك لا دوات. دونك نقلب على شي فيكتور ديريكتور ديال هاد لا دوات. تنعرفوا لا دوات عنده بزاف ديال لي فيكتور ديريكتور. بالنسبه لا دوات ا بي يمكن ليا ناخذ الفيكتور ا بي. دونك فيكتور ديريكتور مش بالضروري ديما تكون باراليل تقدر تكون سور لا دوات. مثلا فيكتور ا بي تكون سور لا دوات. دونك اون ا بي نلقاو لي كوردوني ديالها. كيفاش نلقى لي كوردوني ديال ا بي؟ طريقه سهله اكس بي موان اكس ا y b moins y a et je remplace a b donc x b il y a 1 x a c'est 3 d'accord y b c'est 3 y a c'est 2 شو هادي راه قاعده تعرفوها. دونك هذه هي الطريقه كيفاش تنحددو لي كوردوني ديال واحد الفيكتور. نكمل هنايا دونك شو اللي عندي الوغ هاد السام اعتبرو بحال شي لو سامبل اعتبرو بحال تتقول الوغ دو اكسيتيرا. دونك فيكتور ا بي لي كوردوني ديالها 1 موان 3 سي كوا سي موان 2 اي 3 موان 2 سي 1. دونك حنا لقينا الفيكتور ديريكتور لقينا ليها لي كوردوني ديالها. داكوغ دونك شنو نجي نكتب هنايا انا ا بي les coordonnées ديالها moins de 1 est un vecteur directeur de quoi? De la droite AB. Donc l'équation cartésienne de la droite AB s'écrit sur la forme. تقدر directement بلا ما تكتب هاد لا phrase كتب direct كيفاش تكتب
كناخدو توجور كنمشي لهاد لوردوني اللي هو 1 مضروب في x. 1 fois x c'est quoi c'est x. داكوغ كنمشي لهاد 1 مضروب في x c'est x. et après تناخد لوبوزي ديال هادا. شنو لوبوزي ديال هادا c'est 2. l'opposé ديال moins 2 راه هو 2. 2 تنضربها في y تولي 2y. j'écris plus 2y plus c égale à 0. هادي شناهي؟ هادي راه ليكواسيون كارتيزيان ديال لا droite ا بي. تولي كومسا. ديما العدد اللي تيكون هنا راه هو لوبوزي ديال هادا. حنا ليكواسيون كارتيزيان تنعرفوها راه تتكون على هاد الشكل ax plus by plus c égale 0. دونك إلا عندنا فيكتور ديريكتور، هاد لي كوردوني ديال الفيكتور ديريكتور تيعطوني أ و تيعطوني بي. العدد اللي تيكون هنا راه هو أ، والعدد لوبوزي ديال هاد العدد تيكون هو بي. دونك هداك الشي كتبتو كلير واضح. داكوغ. بقى ليا هاد السي. كيفاش نحدد هاد لو سي؟ أونا كناخد شي بوان اللي ابارتيان لا دروات ا بي. مثلا ا ولا بي. ا و بي راه بجوجهم ابارتيان لا دروات ا بي. ناخدو بي مزيانة. أونا بي لي كوردوني ديالها 1 3 appartient la droite AB. Donc, bien d'où il est quand B appartient à la droite AB, alors B, les coordonnées ديالها غادي vérifier ليا هاد l'équation. كنمشي نعوض les coordonnées ديال B هنايا. Donc ناخد X غادي نعوضها ب 1 2 و Y باش غادي نعوضها ب 3. Donc Y غتولي في بلاصة 3 plus C égale 0. D'accord. كنحسب هادشي تولي عندي هنا 1 plus 6 plus C égale à 0. 1 plus 6 c'est 7 و 7 إلا حولنا للجهة الأخرى تولي C égale à moins 7. دونك في الآخر شنو تنقول؟ دونك l'équation cartésien de AB اي شناهي؟ غنكتبها. كنجي لهاد ليكواسيون تنكتب x plus 2y نقاد هادشي مزيان. دونك x plus 2y plus x plus 2 plus c. و c شناهي؟ لقيت هي moins 7. دونك plus moins 7 c'est moins 7 égale à 0. دونك أنا لقيت ليكواسيون كارتيزيان ديال لا droite AB. Très facile. غادي نمشي لكيسيون 2. كيسيون 2 شنو فيها؟ قال ليا ديتيرميني l'équation cartésienne ديال دلتا اللي هو كيدير باراليل ا بي و يباسون بار سي. دو ميم فاسون غادي نمشي نقلب على شي. دونك غنجي نكتب ايكواسيون بعدا. ايكواسيون كارتيزيان دو دلتا. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي ناخد خصني نقلب على فيكتور ديريكتور دلتا و شي بوان كيدوز منها حد دلتا. دلتا يباس بار سي. دونك عندي مناش يدوز لا دروات كنختار غير شي بوان. و قال لي باراليل ا بي. الا كان هاد دلتا باراليل ا بي الفيكتور ديريكتور ديال ا بي غادي تكون هي الفيكتور ديريكتور حتى ديال دلتا، لانه هذاك الفيكتور ا بي راه كاينه سو ا بي وبلا ما تكون سو ا بي. مادام شمتي يكون عندك دو دروات باراليل ديما الفيكتور ديال واحد فيهم تكون الفيكتور ديريكتور حتى ديال الاخر. دي قاعده نعقل عليها. اذا كان عندنا دو دروات باراليل الفيكتور ديريكتور ديال واحد فيهم راه تكون هي الفيكتور ديريكتور ديال الاخر. سي كلير. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ اون دلتا parallèle à quoi? Parallèle à AB. Donc, AB, vecteur AB, je n'ai les coordonnées بعد moins 2, 1 déjà حددنا. moins 2
un vecteur directeur de AB et de A delta. Madame, هاد AB vecteur directeur ديال AB donc غتكون vecteur directeur حتى ديال delta. D'où l'équation de delta soit la forme soit يعني ستكون على شكل ماذا soit la forme quoi كنمشي لهاد العدد اللي كاين هنايا كنضربو فاش في x دونك سي x و لوبوزي ديال هذا بلوس لوبوزي ديال هذا مضروب في لوبوزي ديال موان 2 سي 2 بلوس 2 y بلوس سي ايكال 0 داكوغ كندير نحدد سي غادي نختار شي بوان اللي تيدوز منا دلتا هاد البوان شنو قال ليا la droite delta elle va passer par le point C donc غنجي نكتب on a le grand C اللي هي le point C les coordonnées ديالها moins 1 2 appartient delta signifie que quoi donc signifie que quoi les coordonnées de C elles vont vérifier l'équation غنمشي ل x و y نعوضها بلي coordonnées ديال C x غادي تعوض بهاد l'abscisse اللي هو moins 1 plus 2 fois y غتعوض ب 2 plus c égale 0 بعد moins 1 plus 4 plus c égale 0 moins 1 plus 4 c'est 3 3 إلا حولنا الجهة الأخرى تولي c égale moins 3 alors أنا شنو نقول donc l'équation cartésien de delta et quoi كنجي نكتب هادي x plus 2y plus c راه هي moins 3 plus moins 3 هي moins 3 directement égale à 0 donc راني ساليت هنايا دابا غادي نمشيو d'autres questions question 3 شنو قال لي في question 3 montrer que A B E ne sont pas alignés هاد les points ne sont pas alignés هنا الا بغينا نبينو دي points alignés ولا ne sont pas alignés نقدر نفكر في لو ديتيرمينون كنختار شي دو فيكتور من هنا نكون عارف لي كوردوني ديالهم ولا نحدد لي كوردوني مثلا ا بي ا او يعني دو فيكتور يكون عندهم ميم اوريجين اما ا بي ا او ولا بي ا بي او ولا او بي او ا اللي يعجبك حنا ناخدو ا بي و ا او ديجا ا بي راه حددناه انا فيكتور ا بي ديجا كنا حددناه شحال لقينا هي موان 2 1 donc غنجي نكتب هاد موان 2 1 ديريكتومون موان 2 1 اي غادي نمشي نحدد لي كوردوني ديال الفيكتور ا او قاعده هي ديريكت اكس او كنبداو بلي كوردوني ديال الطرف ياك ديال ليكستريمتي اكس او موان اكس ا y او موان y ا اون رومبلاس تولي عندنا ا او هادي امبليكاسيون بحال تقول الوغ x e هي moins 1 moins x a شحال x a راه هي 3 pardon moins 3 y e شحال y e هي 5 moins y a راه هي 2 c'est-à-dire bien signifie que AE change les coordonnées ديالها تكون moins 1 moins 3 c'est moins 4 و 5 moins 2 c'est 3 ها les coordonnées ديال AE ها les coordonnées ديال AB هنا je passe directement نحسب déterminant ديال هاد لي دو فيكتور هنا puisque هاد لي دو فيكتور عندهم même
عندهم واحد البوان كومان بصفة عامة، عندهم بوان كومان ولا عندهم ميم اوريجين. المهم تكون غير بوان كومان راه كافية. تكون يكونوا بجوج عندهم ميم اوريجين ولا لا، ماشي مشكل. مادام عندنا بوان كومان هنا، الا حسبنا ديتيرمينون، الا لقينا زيرو لي بوان كلهم اللي كاين هنا غادي يكونوا اليني. الا لقينا ديفيرون زيرو لي بوان نو سون با اليني. حنا قال لي نو سون با اليني، دونك خاص نلقى ديتيرمينون ديفيرون دو زيرو. كيفاش نحسبوا الديتيرمينون ديال هاد لي دو فيكتور؟ كنشد لي كوردوني ديال ا بي نكتبهم في هاد الكولون هذا. كنبدا بلابسيس هو الاول، ها هو موان دو، لابسيس يكون الفوق والاوردوني لتحت. الكولون الثاني دو ميم فاصون، لي كوردوني ديال ا او موان 4 الفوق اي 3 لتحت. ونحسب هاد الديتيرمينون. كيفاش نحسبوها؟ بهاد الطريقه، موان دو فوا 3 كضرب هادي في هادي، موان دو فوا 3 هاد السامرة درتو غير باش نوضح، موان دو فوا 3 سي موان 6 moins et 1 fois moins 4, 1 fois moins 4, c'est moins 4. Mais le moins, tout devient plus 4. Donc, égal à quoi? Moins 2, c'est différent de 0. Donc, A, B et E ne sont pas alignés. Donc, je trouve que c'est très facile. Une chose, question 4. On considère delta. عطينا هادي شنو هادي؟ هادي كتسمى لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال لا دروا دلتا اكس شو تتساوي. بالنسبه لها تي كيتسمى ان بارامتر. يقدر يديرو تي ولا شي حرف اخر، سورتو كيديرو كا ولا الفا، سي لا ميم شوز. داكوغ. دونك هذا سي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال دلتا. كيسيون ا قال لي مونطري كو دلتا باس بار لو بوين ان. هاد دلتا اللي الريبريزونطاسيون بارامتريك ديالو هذا قال لي يبين ان هاد دلتا باس بار لو بوين ان. كيفاش تنبين واحد لا دوات باس بار لو بوين ان انطلاقا من الريبريزونطاسيون بارامتريك؟ لا ميثود دي تري فاسيل، خاصنا تكونوا عارفينها. شنو تنديرو؟ الا بغيت نبين ان هاد لو بوين ان ابارتيان لهاد دلتا انطلاقا من هاد الريبريزونطاسيون بارامتريك، يسوفي ناخد هاد موان دو 4 هاد لي كوردوني نجي نعوضهم في بلاص اكس و ايكغيك، وفي المعادله الاولى نحسب تي وفي المعادله الثانيه نحسب تي. الا لقيت نفس الفالور ديال تي في المعادلتين بجوج، لو بوين ابارتيان. الا لقيت ديفيرونت فالور، يعني هنايا ملي عوضت اكس و ايكغيك هنا لقيت اون فالور تي وهنا لقيت فالور واحده اخرى لتي، هنا لو بوين نابارتيان با. دونك كنظن كلامي راه واضح. داكوغ. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ مادام قال لي مونطخ كو دلتا باس بار لو بوين ان، اذا خصني ملي نعوض ونحسب تي هنا ونحسب تي هنا خصني نلقى ميم فالور. غنجيو نعوضو هنايا. دونك غادي ندير اكس ان، نعوض هنا اكس غتولي عندي اكس ان ايكال موان دو تي signifie x ان شحال هي موان دو، هي موان دو ايكال موان دو تي. وإلا حسبنا تي شنو غتساوي في هاد الحالة؟ موان دو سور موان دو، موان دو سور موان دو راه هي ان. نكتبها ديريكتوم باش منضيعش الوقت. نمشي عاوتاني ليكواسيون التانية، هاد إيكغيك باش غادي نعوضها بإيكغيك ان. دونك شنو تولي عندي؟ إيكغيك ان إيكال 3 بلوس تي، ياك؟ إيكغيك ان راه هي لوردوني ديال ان، هي 4. غنعوض 4 سينيفي كو 4 إيكال 3 بلوس تي. 3 نحولو عند 4 تولي 4 موان 3 إيكال تي، إي 4 موان 3 سي 1. دونك شنو تلاحظو هنايا؟ لقينا ملي عوضنا لي كوردوني ديال ان في ليكواسيون الاولى والثانيه لقينا ميم فالور بور تي. دونك نجي نكتب هنايا دونك ان دلتا باس بار لو بوين ان. دونك دلتا باس بار لو بوين ان لي كوردوني ديالها موان 2 4. سي تري تري فاسيل. دونك فين ما يعطوني شي بوين، يعطوني الريبريزونطاسيون بارامتر يقول لي
مثلا واش ابارتيون ولا لا، ناخد غير لي كوردوني نجي نعوضهم في بلاص اكس و ايكغيك، ونحسب تي في ليكواسيون الاولى ونحسب تي في ليكواسيون الثانيه. الا لقيت ميم فالور بور تي ابارتيان هذيك البوان، الا ما لقيتش ميم فالور لو بوان نابارتيان با. سي كومبري؟ تري بيان. هذه كيسيون 4 ا، ندير 4 ا. غنمشي لكيسيون 4 بي. déterminer l'équation cartésienne ديال دلتا. فوالا، اذا بغيت ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا، بغيت نخرجها، انا لي دوني اللي تنعرف بالنسبه لديال تنعرف غير لو ريبريزونطاسيون بارامتريك. دونك كيفاش يمكن لي نحدد ليكواسيون كارتيزيان ديال شي دوات من لو ريبريزونطاسيون بارامتريك؟ حنا ملي تنبغيو ليكواسيون كارتيزيان قلنا شنو تنحتاجو؟ فيكتور ديريكتور وشي بوين تيدوز منها داك لا دوات. فيكتور ديريكتور يمكن لي نخرجها من هنايا. عارفين كيفاش حنا تنخرجوا واحد الفيكتور ديريكتور من لو ريبريزونطاسيون؟ كنشوف هذوك لي نومبر اللي هما تيكونوا مضروبين في تي، راه هما لي كوردوني ديال واحد فيكتور ديريكتور. بحال هنا عندنا موان دو، العدد اللي مضروب في تي هنايا موان دو، العدد اللي مضروب في تي هنا بحال عندنا ان. دونك موان دو ان هادي راه لي كوردوني ديال واحد الفيكتور ديريكتور ديال دلتا. نتوما بالنسبه للبوان نقدروا ناخذوا هاد البوان ان، لانه يلا قلنا دلتا باس بار لو بوان ان، اذا ار ابارتيون دلتا. نقدر ناخد البوان ان، نقدر ناخد بوان واحده اخرى. كيفاش نحدد بوان واحده اخرى؟ نحدد لها لي كوردوني بحيث تكون ابارتيون دلتا. كنمشي غير تي نعطيها شي فالور، مثلا زيرو. الا عطيت تي ايكال زيرو، هنا زيرو هنا زيرو، اكس شنو غتولي تساوي؟ هنا زيرو، هنا ايكال تولي تلاتة بلس زيرو راه هي تخوا. دونك غتولي عندي زيرو تخوا راه سي ان بوان كي ابارتيان دلتا. بغيت شي نقطة أخرى ناخد تي إيكال أن هنا وهنا ونحسب ونلقى لي كوردوني ديال واحد بوان واحدة أخرى. دونك ملي تيكون عندنا الغوبريزونطاسيون بارامتريك وبغيت واحد البوان، بغيت نعرف شي بوان، نعرف لي كوردوني ديالها بحيث هاديك البوان تكون في دلتا، يسوفي تي تعوضها بشي فالور، ميم فالور هنا وهنا. داكوغ؟ دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ أون دلتا، نكتب هاديك la représentation paramétrique x égale à quoi? Moins 2t, y égale à 3 plus t, avec t appartient à r, d'après la représentation paramétrique on a ناخد واحد الفيكتور نسميه W، نقلب على واحد فيكتور ديريكتور لدلتا من هنا. قلنا راه هما دوك الفيكتور اللي لي كوردوني ديالها تيكونوا هما دوك لي نومبر لي ملتيبلي بار تي، غتكون موان دو، وهنا العدد اللي مضروب في تي هو ان. دونك هاد موان دو ان راه هادي الفيكتور ديريكتور ديال دلتا. انا دبل موان دو ان ابارتيان، هنايا ديجا كنا درنا واحد دلتا، دونك هنا راه دلتا واحد اخر، خصني نرد البال، وهنا تكون دلتا، غتولي هادي دلتا سكوند. درنا دلتا، دونك كلشي غادي يتبدل دابا. عرفتي شنو غادي نديرو؟ غادي نخلو هادي فوالا، وغادي نمشي لهاد الاولى اللي كاينه في كيسيون دو، هاد دلتا نسميها دلتا واحد. داكوغ؟ فوالا، غادي نسميها دلتا واحد. فوالا، دلتا ان، دلتا ان، دلتا ان، فوالا، دلتا ان. سي بيان. دونك غير مرديناش البال انه دلتا تكررات بزاف هنايا. سي بيان. دابا الامور غادي مزيان. داكوغ؟ فوالا، الامور دابا مزيان. داكوغ؟ فوالا، حنا عندنا قلنا هذا دلتا
دلتا واحد. سي بون. Donc on a delta, la représentation paramétrique. Donc d'après la représentation paramétrique, on a W moins de 1 est un vecteur directeur d'ILH. C'est 2 de delta. Alors, l'équation de delta, c'est l'équation directeur. Et s'écrit sur la forme, ça s'écrit sur la forme. Ni ما عندوش في الفرنسي يكتب غير A ويعطي l'équation. كنشد هاد واحد مضروب في x سي x. D'accord. ونشد هذا لوبوزي ديالو شنو هو؟ لوبوزي ديال هذا راه 2. دونك تولي 2y plus c égale à 0. Et après شنو تندير؟ غادي نشوف شي بوان ابارتيان دلتا. هنايا دلتا دونك بوان نقدرو ناخدو هاد البوان هادي نيت moins 2 4. Et on a n les coordonnées ديال moins 2 4 معنا شنو قلنا عليها appartient à delta, c'est-à-dire les coordonnées ديالها vérifient ليا هاد l'équation. نمشي ل x نعوضها ب moins 2، نمشي لهاد y نعوضها ب 4 تولي 2 fois 4 plus c égale à 0. moins 2 plus 8 plus c égale à 0. moins 2 plus 8 c'est 6 et 6 نحول الجهة الأخرى تولي moins 6. Donc l'équation ديال delta, l'équation cartésienne ديال delta s'écrit sous forme أنا باش منضيعش وقت. delta l'équation cartésienne ديالو شنو غادي تكون في هاد الحالة؟ نجي نكتب هادي غير في بلاصة سي غادي ندير moins 6 x plus 12y plus moins 6 c'est moins 6 égale à 0. هنا عندنا 2 points. L'équation cartésienne ديال delta هي فين هو سي ميو نكتبو في phrase. Donc l'équation cartésienne de delta est ونكتب comme ça. C'est mieux. Voilà. Maintenant je passe à la 5e question. Donc كيف ما تلاحظوا في هذا l'exercice il est très important. بحال الفيديو غادي طوال شويه مي حاولت انني نجمع كاع دوك لي كيسيون في تمرين واحد تستافدوا اكثر. دونك 5e question. On considère delta prime. L'équation ديالو هي هادي قال لي vérifier que k le coordonnée moins 3 0 appartient à delta prime. Donc شفنا كيفاش تنعرفوا واحد البوان واش appartient واحد لا droite qui définit par une représentation paramétrique. دابا نشوفوا كيفاش يمكن لي نبين واحد البوان راه appartient واحد لا droite اللي تيكون مديفيني بواحد ليكواسيون كارتيزيان. هنا يسوفي غير ناخدو هاد لي كوردوني نعوضهم في بلاصة اكس و ايكغي وخاصني نلقى هاد ليكسبرسيون كلها تتساوي 0. داكوغ. دونك هادشي اللي غادي ندير هنايا. دونك 5a غادي نمشيو لهاد البلاصة كلها هادي x نعوضها ب x اكس صافودير لابسيس ديال k موان 2y k بلس 3. دابا خصني نعوض ملي نعوض خصني نلقى 0 ضروري. دونك اكس كا شحال اكس شنو تتساوي سي موان 3 ها هي موان 3 موان 2 فوا ايكغيك شحال تتساوي ايكغيك سي 0 بلس 3 موان 3 موان 2 فوا 0 سي موان 0 ياك بلس 3 et après moins 3 تمشي مع 3 يبقى لي موان 0 سي 0. Donc دابا عندي الحق نقول ك لي كوردوني ديالهم موان 3 0 ابارتيان دلتا بريم. شنو درنا هنا؟ شدينا غير لي كوردوني مشينا نعوضهم في واحد الجهه باش نلقى هادشي خص ضروري نلقاه كيساوي 0. سينو الا ما لقيناش كيساوي 0 يعني كما تكونش ابارتيان دلتا بريم. نمشيو 5e بي. Donner une représentation paramétrique de delta prime. Voilà, question très importante. كيفاش يمكن ليا من l'équation cartésienne نخرج la représentation paramétrique ديال une droite. حنا la représentation paramétrique
تنحتاجو فيها شناهي؟ كنحتاجو فيها فيكتور ديريكتور وواحد البوان، بحال كيف ما تنديرو الا بغينا ليكواسيون كارتيزيان حتى تحتاجو فيها فيكتور ديريكتور وواحد البوان. دونك من ليكواسيون كارتيزيان دونك شنو نكتب هنا؟ اون ا دلتا بريم شنو تتساوي؟ سي اكس او ليكواسيون ديال سي اكس موان 12 y بلس 3 ايكال 0. من ليكواسيون اون ا غادي نسمي فيكتور ديريكتور ديال دلتا بريم نسميه اي. من ليكواسيون يمكن لي نحدد واحد فيكتور ديريكتور. هنا شنو تتبان لي؟ الفيكتور ديريكتور تتبان لي راه هي كناخد لوبوزي ديال هذا تنكتبو هنا سي 2 والعدد اللي كاين هنا تنكتبو هنايا. الوغ u de 1 est un vecteur directeur de delta prime. D'accord? Et كناخد شي بوان كاينه في appartient لهاد لا droite. نقدروا ناخدو هاد لو بوان كا ديجا كعطينا appartient. كون ما عطوناش هاد البوان ساهل باش من ليكواسيون نعطي لي كوردوني ديال واحد البوان. يسوفي انك تعطي واحد لا فالور اكس وتقلب على ايكغيك. مثلا نعطي اكس كتساوي مثلا صفر نمشي نبحث على ايكغيك. ملي نلقى ايكغيك دونك زيرو هاديك القيمه ديال ايكغيك راه لي كوردوني ديال واحد البوان كاينه في دلتا بريم. ولا نعطي اكس ايكالا 1 ونقلب على ايكغيك، ولا بيان نعطي ايكغيك ايكالا مثلا 1 ونقلب على اكس. دونك سي تري فاسيل من ليكواسيون نخرج الكوردوني ديال واحد البوان كاينه في لا دوات. دونك عندنا u de 1 est un vecteur directeur de delta prime. هادي كتبتها باختصار هاك vecteur directeur de delta prime. دونك فوالا وخصني نحدد واحد كي قلنا واحد البوان اي كا اللي هي موان 3 0 راه ابارتيان delta prime. Donc, la représentation paramétrique d'accord? La représentation paramétrique de delta prime est deux points كنديرو واحد السيستم كوم سا اكس هنا ايكغيك هنا ايكال هنا تنديرو لي كوردوني ديال شي بوان كاينه في دلتا بريم. ناخدو هادي موان 3 0 موان 3 تكون الفوق وزيرو لتحت. دونك بلا ما نكتبو زيرو باش منضيعوش الوقت. هي ابخي شنو تندير؟ كناخد هاد لي كوردوني ديال الفيكتور ديريكتور تنضربهم في تي هنا وهنا. ندير بلوس هاد 2 مضروبه في تي هي 2 تي وهنايا زيرو ديجا قلنا هنا زيرو بلوس ان مضروب في تي ان مضروب في تي راه هي تي. دونك نكتب غير تي وندير بوان فيرغول افيك تي ابارتيان ار. راه كاين اللي تيدير تي وكاين اللي تيدير حرف اخر كا وكاين اللي تيدير الفا كيدير هاد الحرف هذا كنسميه الفا كيدير الفا هنا والفا سي لا ميم شوز. داكوغ هذا تيبقى حرف وتنسمو هاد الحرف هنا الدور ديالو هنا سي ان بارامتر غيال. تري بيان سالينا هنا جاوبنا على لا كيسيون. دابا غادي نمشي للسيزيام كيسيون. montrons que delta et delta prime 150 voilà en point L en déterminant ses coordonnées. خاصنا نبينو من بعد كاين 50 من بعد نحدو لي كوردوني ديال البوان دانترسيكسيون. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ اول حاجه parmi لي تكنيك اللي نديرو باش نبينو دو دروات 50 هو نحسبو ديتيرمينون ديال لي فيكتور ديريكتور ديالهم. الا لقينا ديتيرمينون ديال لي فيكتور ديريكتور ديالهم ديفيرون زيرو راه 50. الا كان زيرو راه يكونوا باراليل. هنا كون قالوا لي باراليل خاص ديتيرمينون ديال الفيكتور ديريكتور ديالهم خاص ديتيرمينون ديال لي فيكتور ديريكتور ديالهم تكون تتساوي صفر. هادو الا كانوا باراليل. مادام انا قال لي سيكونس خاص ديتيرمينون ديال لي فيكتور ديريكتور ديالهم خاصها تكون ديفيرون دو زيرو. دونك اون دلتا فينا ودلتا دلتا تنهضر على الدلتا هذا ودلتا بريم تنهضر على دلتا بريم. هاد دلتا هذا اون
دلتا او باردون فوالا. déjà قلنا on a eu de 1 vecteur directeur de delta prime ياك. اي بالنسبة لدلتا كنا ديجا خدينا شي فيكتور جو كخوا كنا سميناها مبقيتش عاقل تأكدت فوالا كنا سميناه دوبل في. دونك غير باش تبقاو عندنا نفس التسميات اي دوبل في لي كوردوني ديالها هنا بالنسبة لدلتا بريم غير من هنا خرجنا الفيكتور دايركتور هي هادي داكوغ. وبالنسبة لدوبل في اللي هي الفيكتور دايركتور ديال دلتا هي موان دو ان موان دو ان هما دوك الأعداد اللي مضروبين في تي موان دو ان اي فيكتور دايركتور دو دلتا. دونك غنحسب دابا الديتيرمينون ديال هاد لي فيكتور دايركتور ديال او وديال دوبل في. ديال او غنكتبو دو ان لي كوردوني ديال او تنكتبهم في هاد الكولون ولي كوردوني ديال دوبل في غنكتبهم في هاد الكولون موان دو ان. غنحسب نلقاهم résultat différents zéro باش نقول ان هادوك لي دوات 150 2 fois 1 c'est 2 moins 1 fois moins 2 c'est moins 2 mais هاد moins تولي plus 2 donc c'est 4 donc différent de 0 d'où bien alors delta et delta prime 150 ou bien 100 concurrentes. دابا انا بينتهم متقاطعين خصني نمشي نحدد هذاك البوان دانترسيكسيون. البوان دانترسيكسيون اللي عرض عليكم هنايا كاين عندنا دي تكنيك باش تنديروها. دونك ديتيرمينون لي كوردوني فوالا déterminons les coordonnées de L اللي هي شناهي L هي البوان دانترسيكسيون ديال دلتا و دلتا بريم. ديما الله يرضي عليكم هاد الكيسيون تتعطى في دوبا ملي يقولك عطيني الكوردوني ديال بوان دانترسيكسيون ديال دو دروات كتمشي كتخرج واحد دير الريزوليسيون ديال لو سيستيم اللي مكون من لي دو زيكواسيون كارتيزيان ديال هاد لي دو دروات. سي بوسيبل دلتا عندنا ليكواسيون كارتيزيان ديالها في كيسيون بير عندنا هي و دلتا بريم ايضا عندي ليكواسيون كارتيزيان. دونك شنو غادي ندير نشد ليكواسيون اللي كانت عندي هنا وهاد ليكواسيون من بعد هاد 3 تحول للجهه الاخرى تولي بوان 3 تبقى لي غير اكس موان 2 ايكال موان 3 دو ميم فاصون. بالنسبه لليكواسيون صافي تحل واحد سيستيم اللي هو عادي اما دير ليه طريقه التعويض ولا التاليفه الخطيه. تنهضر هنا على الميثود دو سبستيتيسيون ولا ميثود دو كومبيناسيون لينيير اولا كاع هداك السيستيم تقدر تخرجو ب لو ديتيرمينون. الدرس ديال لي سيستيم راكم شفتوه في الكاتريام اني وحتى هاد السنه هادي في سميتو نيت لي سيستيم لي زيكواسيون لي زينيكواسيون. دونك الطريقه سهله انا عطيتكم دابا غير كيفاش تتحدوا. اللي عنده مشكل كيفاش ما تعرفش تحل ان سيستيم راه كاين واحد الفيديو في لاشين في الدرس في الكور ديال لي زيكواسيون لي زينيكواسيون لي سيستيم راني داير واحد الفيديو اللي يحوك كيفاش تنحلوا واحد السيستيم اللي فيه دو زيكواسيون داكوغ اللي تيكون فيهم اكس و ايغري يعني لي زيكواسيون اللي تيكون فيهم دو زانكوني داكوغ. هذه طريقه اخرى ممكن عندي دلتا عندي ليكواسيون عندي ريبريزونطاسيون بارامتريك ديالو و دلتا بريم عندي ليكواسيون يمكن لي نخدم ب ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا بريم و بالريبريزونطاسيون ديال دلتا. دونك شنو تنجي ندير ان ريزو هاد لو سيستيم هذا شنو فيه la représentation paramétrique اللي نكتب بها شكل x égale à moins 2t
y égale à quoi? Égale à 3 plus t. هذه طريقة أخرى هذه. دونك درت فيها الريبريزونطاسيون بارامتريك، هنكتب دي زوج ايكواسيون اللي كاينين في الريبريزونطاسيون بارامتريك. وشنو غادي نزيد عليهم؟ غنزيد عليهم ليكواسيون كارتيزيان ديال دلتا بريم اللي هي x موان 2 زيكريك بلس 3 ايكال 0. راه الا كنت عارف الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال لا دروات دلتا بريم وعارف ليكواسيون كارتيزيان ديال لا دروات دلتا، يمكن ليا من هاد لي 3 ايكواسيون نحدد البوان لي كوردون ديال البوان دانترسيكسيون. هنا كاين بزاف تلاميذ ما تيعرفوش كيفاش من هنا من هاد الريبريزونطاسيون ليكواسيون كارتيزيان ما تيعرفوش كيفاش تيحدوا ما تعرفوش يحلوا هاد السيستيم، ما تعرفوش يحدوا لي كوردوني ديال البوان دانترسيكسيون هنا في هاد الحاله. اما الا كان عندنا دوز ايكواسيون بحال هادي راه كنستعملوا غير الطريقه ديال لي سيستيم، ما تلقوش صعوبه دغيا تنجاوب. دونك كيفاش تنجاوب الا عندي ريبريزونطاسيون بارامتريك و ايكواسيون كارتيزيان؟ شنو تندير؟ كنشد هاد اكس و ايغريك كنجي نعوضهم في هاد ليكواسيون كارتيزيان. داكوغ؟ دونك غنسمي هادي 1 هادي 2 هادي 3. on remplace 1 et 2 dans l'équation, dans 3, ça veut dire dans l'équation, dans la troisième équation. Donc شنو يولي عندنا في بلاصه x نعوض هادشي، شنو يولي عندنا؟ moins 2t moins 2 fois y غنعوضها حتى هي بهادي اللي هي 3 plus t plus هاد 3 ايكال 0. دابا عرفتي شنو غادي ندير؟ غنحل غير هاد ليكواسيون فيها ان كوني واحد هو تي. ملي نلقى لا فالور ديال تي كنجي نعوضها في هاد لي دوز ايكواسيون ديال هاديك الريبريزونطاسيون بارامتريك، كنعوضها هنا وهنا وغادي نحصل على اكس و ايكغيك، صافي غنحصل على لي كوردوني ديال البوان دانترسيكسيون تو سامبلومون تري سامبل. دونك نحلو هاد ليكواسيون. هنا عندي موان 2 تي moins 2 fois 3 c'est moins 6, moins 2 fois 3 c'est moins 2t, plus 3 égale à 0, moins 2t, moins 2t c'est moins 4t, et moins 6 plus 3 donc c'est moins 3 égale à 0. Tu l'as dit moins 4t égale à 3, c'est t égale à 3 sur moins 4, ça veut dire t égale à moins 3 sur 4. أنا لقيت t شنو تتساوي؟ ملي لقيت t كنجي نغومبلاسيها في هاد لي دوز ايكواسيون ديال représentation paramétrique, d'où x égale à moins 2 fois t, t est moins 3 sur 4, ou y égale à 3 plus t, t est moins 3 sur 4. صافي تنحسب هادشي. هنا ندير توحيد المقام، النتيجة الأخرى تكون عندنا 12 moins 3 سي تكون عندنا 9 sur 4. إلا حسبتي هادي بالكالكولاتريس ولا درتي توحيد المقام تلقى 9 sur 4. هنايا moins 2 fois moins 3 ولا 2 تمشي مع واحد 2 كاينه في 4 هنايا تبقى غير تحت غير 2 و moins 1 fois 3 تولي 3 sur 2. إلا حسبنا واختزلنا مزيان غادي نلقاو 3 sur 2. دونك لي كوردوني ديال البوان ال غادي يكونوا هما هادو. l'abscisse c'est 3 sur 2 و l'ordonnée c'est 9 sur 4. et voilà on a terminé. دابا غادي نمشي للكيسيون 7. فوالا صراحه واحد هاد ليكزارسيس اللي تري امبورطون ومهم ان شاء الله غادي تكونوا بهاد ليكزارسيس تكونوا ضبطوا الدرس ديالكم مزيان. تري بيان. نمشي للساتيام كيسيون. كاين بعض التلاميذ ما تيعرفوش يتعاملوا معها تيدوخوا هنايا. عطينا دائما دوات ديكواسيون. شوف ليكواسيون كي دايره فيها واحد البارامتر ام m moins 1 مضروبة في x plus 2m y plus 3 moins 2m y. هادي راه هي a في ليكواسيون كارتيزيان، وهاد اثنان m راه هي b، وهادي كلها هي c. داكوغ. قال لي déterminer la valeur de m pour que dm soit pareil à delta. فوالا. دونك شنو نجي نكتب هنايا باش يكون dm soit pareil à delta؟ خاص ديتيرمينون ديالو شحال تساوي؟ خاصها تساوي 0. دونك باش نلقى لا فالور دو ام نستغل الربط هاد الباراليليزم نربطو بالديتيرمينون، لانه ملي تندير ديتيرمينون ايكال 0 انا نطيح في شي ايكواسيون ربما يكون لا نكوني فيها هو ام، ولا كان لا نكوني هو ام غادي نلقى لا فالور هاديك الساعه. داكوغ. دونك خصني بعدا نعرف
chez vecteur direct, لأنه تنقول dm soit par la delta, ça veut dire déterminant ديال vecteur directeur ديال هاد لي دو droites خاصها تساوي 0. on a غادي نسمي n حدد فيكتور n فيكتور دايركتور ديال dm شناهي كناخدو لوبوزي ديال هذا بلس دو ام لوبوزي ديالها هي موان دو ام ياك وكناخدو هاد العدد اللي هنايا اللي هو m moins 1 et vecteur directeur de la droite dm. D'accord? Très bien. ونمشي نقلب على فيكتور دايركتور ديال دلتا. فين دلتا ها هو فينا فيكتور دايركتور ديالو راه هي موان دو ان. ديجا كنا سميناها هي دبلفي اي دبلفي موان دو ان سي فيكتور دايركتور دو دلتا. انا داير كتبتها باختصار، نتوما كتبوها اون ديتاي فيكتور دايركتور. دونك باش يكون دي ام سوا باراليل دلتا شنو نجي نكتب دي ام باراليل à delta, ça donne quoi? Il a qu'un dm parallèle à delta, ça donne que déterminant les vecteurs directeurs de la D2 égale à 0. Les vecteurs directeurs n w égale à 0. Signifie que comme je dis déterminant, on a les coordonnées de n. Moins 2m, moins 2m, ou m moins 1. Ou les coordonnées de w, moins 2, 1, moins 2, 1, égale 0. Mais maintenant, on sait comment on déterminer. هذه في هذه. Donc, moins 2m fois 1, c'est moins 2m. Moins, ونشد هاد moins 2 نضربها في هذه. moins 2 مع الموان راه هي plus 2. Donc 2 مضروبة في هاد l'expression نديرو دي parenthèses c'est mieux. D'accord? ونكتب égal à 0. من بعد نحل غير هاد l'équation. شنو يولي عندي؟ هنا طحنا في واحد المشكل هنايا. لأنه هنايا ما غاديش تعطينا ما غاديش نلقاو m. D'accord? Soit parallèle à delta. Donc c'est mieux. Et on va delta prime. D'accord? Delta prime c'est mieux. Soit parallèle à delta prime. لأنه le m اللي غنقلبو عليه هنا ما لقاوش هنايا. L'exercice. Voilà. ندير هنا delta prime. Donc دابا غادي نرجع للفيكتور ديال delta prime شناهي؟ كنا سميناها جو كخوا u. إلا بقيت عاقل سميناها u. شنو الفيكتور دايركتور ديال دلتا بريم؟ هي كنا قلنا هي 2 1 2 2 1. داكوغ دابا سي بون. فوالا دونك غتولي عندي هنا ان يو وهنا تولي عندنا 2 مزيان وهنا 1. داكوغ تري بيان. دابا شنو ضربنا هادي في هادي عطاتنا موان دوزيام موان هادي في هادي ولا هادي في هادي سي لا ميم شوز. دو فوا هاد هنا اكسبرسيون دونك درتها اونتر بارونتيز. خصني نحل هاد ليكواسيون. تولي عندي موان دوزيام نشر هنايا دونك غتولي موان دوزيام moins 2 fois moins 1 c'est plus 2 égale à 0 تولي moins 4 1 و 2 جا l'autre تولي moins 2 alors m égale à quoi moins 2 sur moins 4 moins تمشي مع moins و 2 par réduction غتمشي مع واحد 2 هنا تبقى ليا غير 1 sur 2 هاني لقيت m سي تيرميني تري سامبل مكاينش شي مشكل. داكوغ ندير واحد دلتا بريم هنايا فوالا صافي مزيان تري بيان. غادي نمشي لكيسيون بي. هادي غادي نحاول ولا نجاوب عليها ماشي مشكل. كيسيون 7 بي. هنا شنو غادي نديرو هنايا؟ انا h de 4 appartient de m. Donc شنو قال لي détermine la valeur de m pour que h appartienne de m. Donc h de 4 appartient de m signifie quoi?
signifie que انه الا عوضت لي كوردوني ديال اش في ليكواسيون ديال دي ام نلقاو هادشي تيساوي زيرو. دونك غنمشي ل اكس و ايكغيك خصني نعوضهم بهاد لي كوردوني. دونك شنو تولي عندي ام موان 1 فوا اكس اش اكس اش شحال هي 2 فوا 2 بلس 2 ام ايكغيك هنا شناهي راه سي 4. دونك شنو قلنا راه غير لي كوردوني ديال اش كنجي نعوضهم في بلاص اكس و ايكغيك. دونك تولي دوزيام فوا 4 plus 3 facteur de oh pardon plus 3 non, plus 3 moins 2m égale à 0. هنا دابا هادشي فيه انني غير نحل هاد ليكواسيون. غنشرط 2 fois m c'est 2m 2 fois moins 1 c'est moins 2 plus 2m fois 4 c'est 8m plus 3 moins 2m. حيدنا هنا les parenthèses, rien n'a changé. 2m plus 8m c'est 10m moins 2 donc c'est ou bien 2m هتمشي مع moins 2m تبقى لي غير 8m و moins 2 plus 3 c'est 1 et 1 لا حولنا الجهة الأخرى يولي moins 1. alors m égale à quoi égale à moins 1 sur 8. هاني لقيت la valeur de m. Alors, chers élèves, c'est terminé pour cette séance. Merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.